ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. المكان دوت اسمه تشين سوي. كانت زمان منطقة بتاع عمال الفوضى، مش بيقبضوا على المجرمين، ده حتى الشرطة مش بتتجرأ تهجم على المنطقة. لو عايز تعيش هنا ممكن ما تقدرش تتكلم كأنتونيس، بس لو انت واحد من رجالته يبقى اطمن، محدش هيقدر يلمسك. الراجل دوت اسمه دوني. الناس كانت بتسميه بالمجرم الناقص لانه ناقص رجل، والقصة دي قصة حقيقية. الراجل دوت بدأ بالقمار لحد ما اتجه للمخدرات، وكان بيتاجر في أكتر من 30 طن حشيش، والمكسب بتاعه كان بيتعدى 3 مليار. العصابة اللي كونها بإيده بقى ينتموا للعوائل الكبرى في هونج كونج في سنين قصيرة جدا. بس محدش كان يتخيل إنه في شبابه كان فقير جدا، ما كانش بياكل ل4 أيام مثلا. عام 1963 دوني أخد صحابه لهونج كونج، ما كانش معاه فلوس ولا سلطة، فأقسم إنه لازم يحقق حاجة هنا. وفي الوقت دوت كانت هونج كونج محتلة من انجلترا، والشرطة والعصابات اندمجوا وبدأوا في سكة المخدرات. وطالما الشرطة والعصابات اتحدت يبقى مفيش حاجة مش هتتعمل، حتى لو كان دوني له آخر في قوته. بس لازم برضه يقمع الناس هنا، ولأنه في الأصل هو شخصية شريرة، فما كانش بيغلط أبدا في تحركاته في الضرب. لما لقى ابن بلده بيتعامل معاملة سيئة من الإنجليز دخل عليهم من غير كلام، والمحقق شاف المنظر ده فوصل عشان يوقف اللي بيحصل، بس ما سلمش دوني للإنجليز خالص، إنما أخده لكونجي كيباي، وفكر إنه مفيش حد هيجيله هنا من الإنجليز. بس جم برضه وبدأوا يضربوا في دوني، ولحسن الحظ باي جاب الصحافة بالكاميرات، وهنا الإنجليز وقفوا، وباي قرر إنه ياخد دوني معاه. من ساعتها مش بس بعت ناس تشوفه، لا واداله فلوس يعيش منها كمان. وبكده رجله تكون وقفت أخيرا في هونج كونج، وفكر إنه أيامه هتحلو. بس لقى اللي صاحبه اتمسك في محل القمار من البص لأنه كان بيسرق فلوس، ولما دوني عرف راح له بسرعة. تشاو البص سمع إن دوني بيعرف يضرب كويس، فعاوز يشوف مهارته. ودوني ما عادش يتكلم كتير عشان ينقذ صاحبه، ولكن بدأ يضرب مساعد تشاو. وتشاو لما لقى كده اعجب بيه جدا وخده معاه كتابة، وقال لدوني انه اكتر حاجة بيكرهها هي الخيانة، لو بس شميت ريحة خيانة هقطع رجلك وايدك. فبدأ عرضه في هونج كونج يطلب الديون والخناقات والمخدرات القتل، وكان عايش حياته بطرق فظيعة زي ما انت شايف، وكسب اموال ملهاش عدد، ومكسبه كان عمال يكبر. فافتكر باي وهو جاي يديله فلوس كتعبير عن شكره ليه، لا ضحك واتريق عليه. والسبب بسيط جدا، كل ما احتاجك تعالى. اكيد هاجي. انت اللي قلت. ايوه انا اللي قلت. سلموا على بعض واتولد بطلين هنا وسط عصر الفوضى. المحقق باي ممكن ما تكونش سمعت اسمه قبل كده، بس لازم تعرف ان قبل هونج كونج ما ترجع طبيعية، الثراء والاموال اللي كان نايم عليها لا تقارن مع اي حد في هونج كونج. عمل امبراطورية في هونج كونج، واشترى عقارات توصل ل3 مليون، واشترى مبنى ضخم مرة واحدة، وطريق شياو تشي وان كان واحد منهم. ولو ما كانش اتباع في مزاد كان هيبقى موجود لحد دلوقتي، وكان هيساوي 1,200,000,000. بس باي لما كان شاب كان مجرد محقق، واعتمد على وسائله وعلاقاته وخبراته اللي تراكمت للسنوات، لحد لما بقى محقق قائد بنفسه، مفتش يعني. بس مرضيش بده وخلاص، عاوز يكبر، عايز يعيد بناء الصناعة في هونج كونج ويكسب فلوس. في اليوم دوت راح لوينج تشين وجي علشان يكلمهم في شغل. مين دي ده كمان؟ ده بص متحكم في نص المخدرات اللي بتخش هونج كونج، وباي كان جاهز قبل ما يخش له، بس واحد من اتباعه قتله ورمى الجريمة على باي. ليه اتجرأ بقى انه يعمل كده؟ طلع ان كلهم اعداء باي. مفتش تاني اللي عامل ده كله من تحت لتحت كلم تشاو وتابع دي علشان ما يخليش باي يحصل على مصدر المخدرات. بس الحظ السيء ان اخو دوني الصغير سمع الكلام ده، ودوني لما عرف ان منقذ حياته هيتصاب، دوني ما ترددش وانقذ باي في اللحظة الحاسمة. بس هما 2 والاعداء 4، صعب عليهم، فاتحبسوا في طريق مسدود. بس حتى لو كده دوني ما تراجعش برضه، بعد ما حط باي في مكان امن رجع لهم بنفسه بقى. تعالى يا ده انت وهو لما نشوف هتعملوا معايا ايه. سيب دي، خد ده. الراجل فيكو يجيلي. على الرغم انه ماهر في الضرب بس مش هيقدر على افخاخهم. وتشاو كمان جه، ولانه بيكره الخيانة جدا ضربه بالحجر على رجله جامد ودمرها له. ولما خلاص ما بقاش في مهرب قدامهم اتباع باي وصلوا. هوصلك المستشفى دوني، فهمت؟ يا لهوي رجلك مالها؟ رجل المريض نصها مكسور، الركبة اتحركت من مكانها، شكلها لازم تتقطع حتى لو حافظنا على رجله.
هيمشي يعرج برضه وهيبقى عاجز، واسم الناقص طلع من هنا. باي لمس رجل دوني، هو عارف انه مش هينفع يبقى كده ويسكت، فخلى اتباعه يمسكوا تشاو واجبروه على شرب الحليب المعفن ودخلوه السجن. وبعدها عمل طقوس مع دوني علشان يبقوا اخوات، عادات صينية ويابانية قديمة، وبيعتبروا بعض اخوات بعدها بجد. وقسموا العالم ما بينهم وتعاونوا وتحكموا في تجارات هونج كونج السرية من مخدرات وغيره. وباي استغل الفرصة وبقى مفتش العام، ودوني التهم بقية العصابات وبقى رئيس أكبر عصابة في هونج كونج. ودوني ما بقاش يلتزم بالقوانين، ومع ازدياد قوة سلطته مش بس اشترى الشرطيين بالرشوة، إنما أخد كمان تحقيقات الشرطة، لا وكمان اشترى متسابق من سباق الأحصنة، وخلى كل المتراهنين يخسروا. وتصرفاته دي خلت أمريكا ما تسكتش، خايفين دنيا تتطور أكتر من كده ويطلع عن السيطرة أكتر وأكتر. فأمروا باي إنه يقسم كل التجارات لأربع أجزاء، عليه ودوني ورؤساء العصابات التانيين. باين أوي إنهم عايزين يوقفوا دوني ويوقفوا بقيتهم عن التطور أكتر من كده. باي عارف إنه مش هيقدر على شرطة إنجلترا، فنصح دوني يهدى شوية. دوني مسك نفسه عادي، بس لما عرف حوار التقسيم ده وإن في زاي وبو وتشاو كمان لازم يقسم معاهم، دوني اتعصب. الانتقام انتقام، بس التجارة لازم تكمل. باي عارف إن دوني لسه متعصب، ففكر في فكرة إنه يخليه يروح المثلث الذهبي علشان يتكلم مع أكبر عصابة في أوروبا للمخدرات ويشتري منهم. لو قدرت تتكلم معاهم وتظبط السعر، يبقى التجارات السوداء في هونج كونج هتبقى لينا احنا الاتنين برضو. بس دوني وافق، وهو لسه واصل تايلاند لقى فخ معمول من زاي. لحسن الحظ دوني خد باله واخد صحابه وخرج وهو بيقتلهم، بس وي مات هنا. ودوني وصل للمعسكر بعد ما دفنوه، بس الرئيس مش عايز يتعامل معاه وقال له ان في حد عارض سعر اعلى. والبت جاب الشنطه وفتحتها. زي ياه وشك ده يستاهل 6000 يوان، كان المفروض تموت اصلا، ما طالما معاك فلوس كتير كده ما كنت تديهالي. زهره تبقى تابعه لدوني. دوني مربيها من زمان كقاتله اصلا، وكان حاططها جنب زاي علشان يعرفوا الاخبار منه ويقتلوه بعدها. وطالما زاي مش موجود يبقى القائد لازم يوافق على عرض دوني. ولسه ما وصلوش لهونج كونج لا اخوه بقى مريض، طلع ان وي بقى مدمن مخدرات، وعلشان يجيب مخدرات اترجى تشاو كتير. بس كان عنده طلب، هو انه يشرب خمرة انجلترا اللي جهزها له. حطله تلج وعصير وظبطها له بفليفر، وي خلاص هيشرب لا رشها في وشهم، وده عصب هيت جدا فاتضرب. وعلى الرغم انه ما ماتش، بس ما بقاش يصحى تاني. دلوقتي دوني هيموت ويقتل هيل وتشاو، وبس لسه ما اتحركش. وباي منعه. السبب بسيط، هو انه ما ينفعش يقتل امريكي، لان هونج كونج متحكم فيها منهم دلوقتي، فلو لمستهم كلنا هنموت. بس دوني ما سمعلوش، لانهم خلوه يجيب اخره خلاص. يضربوني يقتلوني انا عادي، انما اهلي لا. وفي الوقت ده هونج كونج مالت خدمات الاستقبال والارسال. القطاع دوت متخصص في التحقيق بالمحققين اللي خدوا رشوات، ولو لقوا دليل يبقى مفيش طريقه تخليهم يفردوا جناحاتهم تاني. وباي عرف انه من الصعب الهروب خلاص، فقرر يهرب بره البلد، واتمنى انه دوني يمشي معاه. بس دوني ما وافقش، وكان مصر انه ينتقم لاخوه. ولما خرج اهله بره هونج كونج بدأ تحركاته بقى. استغل الليل وقلب عربية هيد، وبعد ما طلع كل اللي جواه رزعه بعنف في الحيطة، ولسه هيضربه بالنار لقى تشاو جاي من وراه. دوني استخبى وطلع البندقية ورد الهجوم، وبعد ما خلص من تشاو شاله للسقف ولسه هيقتله. باي جه طلع انه ممشيش اصلا لانه خايف على دوني، فاخد اتباعه لانقاذه ونصحه بلاش تكمل والا اهلك كلهم هيموتوا. دوني ما اتكلمش وبص لصاحبه العزيز وقتل هيد. وبعد كام طلقة مشاعر الانتقام كلها خلصت من قلبه. وبعدها دوني اتمسك واتحكم عليه ب30 سنة. وباي هرب بره البلاد ومرجعش لهونج كونج تاني. وفي اخر الفيلم دوني خرج من السجن بدري بسبب انه مرض بسرطان الرئة، وراح للبحر وجاله تليفون من باي. والبطلين دلوقتي كبروا في السن. دوني سأل باي لو رجعنا بالزمن هتختار اننا نتغير؟ باي قال له الزمن هو اللي بيخلق البطل لعصره، ازاي مش هيظهر بطلين بقى مش كده؟ صح. الشباب دايما بيعتقدوا ان الموت في ايد السماء، بس لما يوصلوا لنهاية العمر هتلاقي ان مفيش حاجة هتاخدها معاك من الدنيا، مفيش الا جسمك. وفي النهاية ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وشير كتير. مع السلامة.